اللهم اجعل أبويا في قبره من السعداء واجعل الجنة مستقره ومأواه يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبيباتي، عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. في بداية الفيديو طبعا اتمنى منكم طبعا الدعاء لأبويا بالرحمة والمغفرة، وربنا يرحم جميع موتى المسلمين يا رب، ويصبر كل حد فارق عزيز له، وربنا يرحمهم جميعا برحمته يا رب، ويجعل دايما مستقرهم الجنة يا رب العالمين. في بداية الفيديو قبل ما نبدأ الفيديو وأقول لكم وصفتنا النهاردة، عايزين نصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة انتوا طبعا شايفين معايا كده، جاي معاكم كده بحاجة جميلة، حاجة حلوة كده. بكرمل معاكم السكر زي ما انتوا شايفين كده. طبعا حطيت هنا معايا كوباية من السكر، فضلت أقلب فيها، بس طبعا المقطع ده محذوف من الفيديو. فضلت أقلب فيها كده لحد ما السكر بدأ يدوب معايا خالص. أول ما بدأ يدوب نزلت معايا بنص كوباية من الحليب السخن. طبعا الحليب نزلت بيه على السكر المكرمل سخن، لو نزلت باللبن بارد هيقرفك شوية، فلازم تنزلي بيه بالحليب سخن أو بمية سخنة. تمام كده. بعد ما كرملتهم كده وخدوا القوام الحلو اللي انتوا شفتوا ده، نقلت الكراميل اللي معايا بقى في طبق كده على جنب علشان يبرد تماما، على ما انا اجهز المكونات الجافة. زي ما انتوا شايفين كده معايا كوبايتين من دقيق السميد. تمام. او لو حابه ان انت تجيبي بسبوسه عادي، دقيق السميد ضفت عليه حوالي كده معلقتين من الزبيب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ورحت نازله عليه بقى بايه، بمعلقتين برضو من جوز الهند. تمام. ماشي معاكم خطوة بخطوة عشان كل حاجة تبقى قدامكم. وهنزل كده بمعلقة كده مليانة من الكريم شانتيه. تمام. معلقة صغيرة من الفانيليا، معلقة صغيرة برضو من الكيك شيف، نص معلقة صغيرة فانيليا ومعلقة صغيرة كيك شيف. تمام. بالشكل ده كده. طبعا مش هنزل سكر لان انا عاملة كراميل، لان انا في بداية من عنوان الفيديو زي ما قلت لكم ان دي بسبوسة مكرملة. تمام. مش هضيف سكر لان انا هضيف كراميل، والكراميل طبعا كله سكر. نزلت كده بالمكونات الجافة، قلبتها كلها مع بعضها. هبدأ انزل كده معايا كوباية من السمنة البلدي، او لو متاح عندك زبدة سمنة، بس بالزيت ما بتبقاش حلوة. زبدة سمنة بلدي المتاح عندك اعملي بيه. بعد ما قلبت المكونات الجافة معايا، نزلت طبعا بنص كوباية من السمنة البلدي الدايبة. كنت طبعا مدفياها على النار، مسيحاها على النار، سبتها تبرد كده شوية. بدأت انزل بقى على الخليط، على المكونات الجافة معايا، وحوالي 5 معالق من الكراميل اللي انا مكرملاه قدامكم. بدأت ان انا ادمج كده المكونات الجافة مع المكونات السائلة اللي هي الكراميل، 5 معالق من الكراميل ونص كوباية من السمنة البلدي. كنت مسيحاها زي ما قلت لكم. متاح عندك سمنة بلدي، زبدة، سمنة نباتي عادي، المتاح عندك اعملي بيه، بس اعتقد بالزيت ما بتبقاش حلوة. بدأت ان انا ادمجهم مع بعض كده لحد ما بقت دي السميد معايا كده عامل زي الرمل النادي بالشكل اللي انتوا شفتوه ده. جبت صينية كده مقاس 20، هغلفها كده بالسمنة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهبدأ افرد معايا بقى الخليط بتاعي فيها. هبدأ اخلطه. هبدأ ان انا افردها كده، افرد العجينة بتاعتي كده متساوية في الصينية بالشكل اللي هيبقى قدام حضراتكم ده. نزلت الخليط بتاعي كله في الصينية، وهبدأ ان انا افرده بالشكل اللي انتوا شايفينه قدام حضراتكم كده بالمعلقة. البسبوسة هتطلع معايا من جوه لونها مكرمل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصراحة طريقة البسبوسة دي تحفة جدا عن اي طريقة تانية احنا بنعملها. صدقيني بجد لو عملتي البسبوسة بالطريقة دي هتبطلي تعملي الطريقة العادية خالص، لان الطريقة دي بصراحة سهلة وجميلة، وطعمها بقى مش عايزة اقول لكم بصراحة حاجة عظمة كده بصراحة، خيال ما شاء الله يعني. طبعا الشكل بيتحدث عن نفسه. بعد ما فردتها كده اديتها خبطتين في الارض كده عشان تبقى احس ان انا الاركان كلها بتاعت الصينية تبقى متساوية.
طبعا قبل ما ابدا في الوصفه بتاعتي كنت مشغله الفرن بتاعي على درجه حراره 180. الوصفه بالظبط خدت مني تجهيز 7 دقايق. كان الفرن بتاعي سخن، دخلتها كده، دخلت الصينيه بتاعه الفرن. طبعا الكميه بتاعه الكراميل المتبقيه دي انا مش هرميها ولا حاجه، ولا هتبوظ مني ولا حاجه، هحتفظ بيها كده في التلاجة لأي وصفة تانية أحب أعملها، تبقى الكراميل اللي معايا جاهز. تمام كده. الصينية تقعد في الفرن حوالي من 10 دقايق ل15 دقيقة، هتكون معايا جاهزة. لو وصلت معايا بقى لحد دلوقتي عايزك تتأكدي كده بقى انتي عملتي اللايك بتاعك ولا لأ، لأن أغلبكم بتنسوا تسيبوا اللايك. عايزك تكوني كده منوراه بدل ما هو مطفي. تمام. ولو انتي مش مشتركة في القناة ياريت تشتركي في القناة من كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو، وتفعلي زرار الجرس عشان أي وصفة أو أي فيديو جديد أنزله يوصلك إشعار بيه. بعد ما الصينية خرجت معايا طبعا كنت مجهزة معايا شربات خفيف وسخن، نزلت بيها الصينية. البسبوسة طالعة معايا سخنة والشربات معايا سخن وخفيف. طبعا كلنا عارفين ان شربات البسبوسة بيكون خفيف وسخن. تمام. هبدأ ان انا كده احاول احرك كده الصينية بالشكل اللي هتشوفوه ده عشان البسبوسة تتشرب معايا الشربات. تمام. اول ما تبرد معايا هبدأ ان انا اخرطها وهتشوفوها من جوه، بصراحة تحفة جدا وجميلة. بس للأسف ما لحقتش ان انا اخرطها لكم وان انا اوريها لكم من البداية، كانوا طبعا ولادي علموا عليها. تمام. بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده كانوا اكلوا نص الصينية بألف هنا على قلوبهم. بصراحة يا بنات طريقة البسبوسة دي تحفة جدا، عايزة كل بنت بتتابعني او كل ست بيت بتتابعني تجرب الطريقة دي، وإن شاء الله بإذن الله مش هتعملي أي طريقة تانية غير الطريقة دي، لأن بصراحة طريقة تحضيرها سهلة جدا ومش بتاخد وقت، والنتيجة بتاعتها ما شاء الله مبهرة. النتيجة فعلا مبهرة والطعم حكاية. أتمنى تجربوها يا بنات وتقولوا لي رأيكم طبعا. وزي ما انتوا شايفين اللون بتاعها موحد، من فوق زي تحت زي من النص، بصراحة حاجة من الآخر. آه، هنا نكون وصلنا لهذا الفيديو طبعا، وأشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله على خير، ومع السلامة.